سلالة شيخنا حسن سعيمنا لدين الله معلمنا محمد حفيظ الوعي عن ذار الفؤاد ذاك فيض الله معلمنا محمد جميع زمانه أبنى بتعليم كلام الله معلمنا محمد حين لين سهل كزيرة خير خلق الله رحيما كان ذا لطف وإحسان لأجل الله حليما قد حوى فقرا وإكراما لأهل الله سقيا كان ذا بذل وصلح في عباد الله زارت ليله داب له كخيار خلق الله بعيد عن حرام والكراهة خاشعا لله بعيد عن حرام والكراهة خاشعا لله وفاد شهر ذي الحج بعد وبذر الله وفاد شهر ذي الحج بعد وبذر لله ضريح فاح في وسل مع الأحباب حزب الله ضريح فاح في وسل مع الأحباب حزب الله إلهي جحد ضريحه مثل روض في جنان الله ونور بنورك مثل عرش أو سماء الله وأوصل روحه بحضرة طه رسول الله وليلى والأميمة من محافل أولياء الله صلاة ثم تسليم على المختار نور الله محمد ما على فوق السماء وزدر الله محمد ما على فوق السماء وسيرة لله وآل ثم أصحابي وأشياخ شموس الله وأزل ثم فرعي مع أحبتي آل دين الله متى ما يرتجي عفوا ونيل العلم عبد الله متى ما يرتجي عفوا ونيل العلم عبد الله وحين حبيبنا ينشد محمد ما سلام الله إلهي ارحم معلمنا محمد ما سلام الله